انا عبد الرحمن، واليوم جايب لكم سيارة بشكل مميز ورهيب. وياي سيارة ال T5 Evo من شركة فورثينج، جير وماكينه هاي السيارة من شركة ميتسوبيشي اليابانية، كهربائيات السيارة من شركة بوش الالمانية. ومن اول دوسة بنزين هاي السيارة راح تكسر كل توقعاتك، لان القدرة الحصانيه لهاي السيارة 195 حصان وبعزم دوران 285 نيوتن متر، وكل هاي القوة والاداء بمحرك 1500 CC turbo. وتعالوا وياي خلي اعرفكم على مواصفات السيارة من الخارج. السيارة موجود بها كشاف ضباب ولايتات LED، وحجم ال wheel يجي 19. تدرون شيء؟ بس المراية بها اربع مواصفات: اشاير بالمري، كاميرا 360 درجه، نقاط عمياء، وطي كهرباء. والسيارة موجود بها بصمة دخول ذكي بدون مفتاح، وحاملات سقف، بانوراما على طول السياره، وال shark fin. والسيارة تجي من الداخل بتحكمات steering وشاشه العدادات وشاشه الترفيه 10.25 انش، كوشنات السيارة كهرباء، كرسي سائق ثمان حركات. ونجي على ال console الوسطي: تحكم بالتكييف لمس، مساحات تخزين واسعه، و two cup holder. والسيارة بها drive mode، مانع انزلاق، و hand brake بصمه، وحتى stand التليفون موجود. مثل ما تشوفون، المساحات الداخلية كلش واسعة وبها مساحات تخزين وقطعه تكييف خلفية وشاحن USB Type C. والسيارة بها two cup holder، حامل اكواب. نجي نحكي على السيارة من الخلف: بها stop light و LED متصل، مثل ما تشوفون شعار فورثينك، صندوق السيارة كهربائي. والسيارة بها اربع اكزوزات حقيقية مو ديكور. وبمناسبة شهر رمضان المبارك، اذا اشتريت هاي السيارة راح تحصل على سبيكه ذهب فوريه. زورونا بمعارضنا بالنهضه والبياع ونفق الشرطه، وموجودين بالموصل بسايدين الاسدي تقاطع البراوي، وباربيل شارع 100. وتعالوا زورونا بكل صالاتنا، واذا تحب تستفسر على الرقم 7551.